معكم باش ان شاء الله الاخوات اللي مازال عندهم مشكل بخصوص الغرز في الثوب يستافدوا. فغادي نعطيكم الطريقة وكيفاش باش انكم تحصلوا على واحد الرنده وواحد الملاقيه اللي هي مقاده ومتقونه. هاد القميصه البنات خدمتو هكا على ثلاثة ديال الشعرات الهبطه. هذا قميص ديال الجلابه، درت هكذا جوج اللوينات، هذا اللون هذا ديال الجلابه هنايا هبطو كيف قلت لكم بثلاثة ديال الغرزات. غادي نطرزو بهذاك البرشمان، ديك الزواقه ديال البرشمان غادي نشاركها معكم. وهنا الفتحات، شوفوا البنات ما شاء الله السنينات كيفاش كيجيو، هانتوما ما شاء الله متقونين مقادين. دائما انا كندير الحبكة، عاد كندير فوق منها السنينات اولا اي ضرس، ضروري كنديروا هاد الحبكة باش كيجي الضرس مقاد ومتقون.